انا اختي هانا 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 يا اختي على الاكلات الشرقية في هذا الليل هذا. لعل شوفي حاجة تنسيك في حاجة، شمنك يا sausage، شمنك يا كفته. ايوا اجيو تشوفوا معايا التوابل ديال الدجاج. هذا راه الدجاج، عرفتوا التوابل ديالو. البنات غنخلي لكم القناة ديال يسرا، اخيرا حلات لكم قناة في اليوتيوب كدير لكم داكشي ديال الطبخ غزال. هاد التوابل كلهم ديال هادشي غادي تلقاوه مع بزاف ديال الحوايج غتلقاوهم عندها في القناة. غنخليها لكم في اول تعليق، دخلوا عندها، هذيك هي القناة ديالها غتلقاو في اول تعليق وفي صندوق الوصف. سمعتوني كبيده؟ اجيو تشوفوا معايا، شوفوا الدنيا كيفاش دايرة. ها انتم شفتوا المجمر، ها هو يلاه كيشعل. حطينا الطبيله هنا والكراسه راهما مازال مجموعين. ايوا يا اختي، وها انا ها انا ها انا، اي ما شحال توحشتكم. صافي مزيان، هانيين اش كتعاودوا بخير؟ الحمد لله البنات، انا وليت شوية لاباس. ان شاء الله غدا باذن الله غادي نمشي لعند الطبيب باش يبدل ليا الفاصمه. هادشي اللي كاين اختي، والله يسمعنا ويسمعكم خبر الخير. المهم كبيده نخليو هادشي هذا يوجد بما وجدات الدعوة وانا معاكم. معانا اختي حنا بدينا، الله عرفتو 12 الليل دابا، حنا يلاه كنشويو. شوف الصقيل، كنهضر بشوية على ديال الجيران. الله شوفوا المهاوشين بحالي هما اللي غادي يحسوا بيا. كنحماق على الريحة ديال الشوا. دابا درنا ال sausage كيتشوى مشرمل، فرقرا طيب. الله عرفتوا شحال توحشت معاكم هاد الفلوغات، يا سلام شحال بيني وبين هاد الفلوغات. اختي راني وعدتكم غادي نرجع لليوتيوب، راني وعدتكم. كون هاني. بركة من العافية نعم. علاش حلوش؟ صافي انا شاعر. بلا ما نزيد النش. صافي. صافي. هادشي واعر ياك حبيبي؟ اييه. والله الا احسن حاجة درنا. جوبان. والجو زوين. بلا ما ناكلو قيله في الباطل، ناكلو غير في الدار. ناكلو. لداخل الجو بارد، حسن ناكلو لداخل في الدار. مرحبا بكم. انا اختي هانا، شوفوا لي نسيبكم، شوفوا لي ويلي ويلي ويلي، طيح النص ديال الكفته. نتوما اللي قلتوا نوض شوف. كنا بقيتي جالس ويلي. نتوما اللي قلتوا لي. شوفوا شنو دار، طيح النص ديال الكفتة. شوية طيحو كامل، غير بشوية. هاد الكفيته هادي خصك تبقى تقلب دوك القطبان غير بشوية. نتوما حبيتو اللي قلتوا لي نوض شوف. اخويا غير بشوية الله يرضي عليك. شوف دابا راه الوحدة الليل وحنا مازال كنشوفو، ما كيصحابلناش بانه زعما غادي نتعطلوا حتى لهاد الوقيته. والله العظيم دور دور نشوف، صافي راه تحمروا هادو الاخرين حتى هما راه طابوا. نجي نشوف الاخرين نوريكم الاخرين. صافي راهم دايرينهم في الومنيوم باش يبقاو سخونين. نحط الطبلة ونوريكم. نحط الطبلة غنوريكم. هانا يا اختي هانا، انا على التجهيزات كما وريتكمش. ها هو شي طاووق كنا شويناه قبيلة، ها هي الكفتة. شتو كيفاش كتجي بحال داكشي ديال المطاعم الصالاد. والله الا هذه الكفتة ديال صبحي كامل احسن. هاي هادي راه ديال الدار، هادي راه مصاوبها لنا نسيبنا. باينة كتشهي يا اختي، لذيذة لذيذة. هانا اختي، ها الطبلة ديالنا وجدات، كل واحد والتفاصيل ديالو. داكشي متيول عند كوزتي داكشي. شوفوا التاويل ديال التاويل، البطبوط اللي عجنات لينا الصباح. هانتوما اختي بغيتو تاكلي بطبوطات كتاكلوهم، بغيتو تاكلوا خبيزات تاكلوهم، داكشي متيول. دابا عرفتي شنو هو؟ والله الا مزيان. المناعة ديالي غادي تطلع. ها بلاصتي. ça va بخير هانيين، اموركم مزيانه. واختي حنا جينا دابا لل clinique باش نبدل الفاصمه. مخلوعه حيت لدابا مازال ما شفتش انا الجرحه وما عارفاش قداش وما شايفاش شحال من غرزه. mais تايقن في الدكتور عمر حيت قال لي كوني هانيه درت لك خياطة esthétique زوينة. المهم حنا يلاه وصلنا لل clinique. شوف المدينة تبارك الله، ال clinique عامر تبارك الله. عرفتو clinique ديما عامر واعر واعر. شوفوا تبارك الله حداه، شفتو اقسم بالله الا احسن clinique هو هذا. وبالنسبة للناس اللي سولوني على الدكتور، سلام، الله يحفظك كبيده. بالنسبة للبنات اللي سولوني على الطبيب، حبيبه، الله يحفظك، شكرا كبيدات مساكن. يا اختي يلاه رجعنا للدار، مشينا شوية جلسنا في الطبيعة انا وحمزة. دابا البنات لقينا غادي نستعمل هاد السبراي هذا واعر، كنديرو كنشقق به شعري ديال الاعشاب، عرفتي كيعطي واحد الريحة واعرة، تقدري تبقاي تشقي به شعرك بحال هكايا واخا ما تغسليش في داك النهار، فهمتيني؟ يعني هذا السبراي ديال الاعشاب غير الدوري تبقاي تشقي به شعرك واعر، عرفتي كنديرو البنات لشعري ما يمكنش، كيعمر ليا الفراغات، واعر واعر. نشقو شعرنا مزيان ونخليوه. اصلا نيت دابا الوقيته ديال العلاج ديال كلشي، علاج الصحة، علاج الشعر. نديرو اختي هنايا في الفروات هادو هنايا هكاك هكا. الله ايوا مابقاوش تدخل، فهمتيني؟ هكا صافي. ايوا غادي نجمع الشعر ديالي بحال اللي ما كاين والو، كنخلي داك السبراي كياخذ المفعول ديالو في الشعر وكيعالج التساقط، كيعالج كلشي يا اختي واعر، فهمتي؟ ها والله الا واعر البنات، عرفتوا هاد السبراي لا يمكن. ايوا صافي دابا لقيتوني غادي نمشي نشوفوا شنو غادي نديرو.